السلام عليكم الخوت. شوفوا هاد الفران هذا اش كيقول، فمو عامر شحمه، باغي يخلعنا، نصنتوا ليه. إخواني، من اليوم فصاعدا، من اليوم فصاعدا، ورب الذي خلق السماء والأراضين لن يبقى مروكي في الجزائر، لن يجنس مروكي هنا في الجزائر، لن نرويج. يبقى مروكي الجزائر هنا ودي في إدارة الجزائر أو مستشفيات الجزائر. كان فاتت تحكم. هو اللي كيداويونا في الجزائر، شوف ساقط والدين. داي داي القجاع، احنا رجال، غادي تكمل مولا تاع رؤوف يا بصح. راسو كيدير. كي راهم باينين عليكم ما غادتكم. سخون. اوكي، مقاطعه من الجزائر، من قطر الجزائر، مروكي ما يقعدش في الجزائر. قلبت عليها. كاش خوا خوا درك صاي ما تنفعش. صافي سد علينا. تحيا الجزائر، تحيا. يلا.